كلنا متحمسين لهذا البرنامج. برنامج عراق ايدل اللي كل العراقيين انتظروه من زمان. برنامج راح يظهر كل الأصوات الجميلة بالعراق من كل المحافظات. ننتظركم قريبا على شاشتكم MBC عراق. ولا تنسون تتابعون هذا البرنامج مع أهلكم وأصدقائكم. مواهب العراق كلش هواية، وإحنا متأكدين إنه إحنا وإنتو وهم راح نستمتع.